دابا تشوهنا في العالم كامل. حنايا كنتعداو على الشعب ديالنا، حنايا بحال بنا بحال حنايا المغاربه، السلطة المغرب ديكتاتوريه على الشعب ديالها. هذه اكثر الصويره تعطات المغرب، وحنا جايين Coupe d'Afrique، حنايا Coupe du monde، حنايا كنوريو بان حنايا كن avancer يو بلادنا بزاف. علاش ما خليناش هاد الوليدات، هاد الشعب يخرج للزنقه ويعبر على مشاكل ديالو سالم، بلا مشاكل بلا والو؟ غيغوت، غيبقى يقول الشراعات ديالو ويجمعوا راسهم يمشيو بحالهم. البوليس يكون تما، المخزن يكون تما، يطرا شي مشكل نقدروا نحبسوا داكشي، نحبسوهم. mais هما غاديين بشوية وكيطلبوا غير الحقوق ديالهم، كيبينوا على الوضعية ديالهم، وجاوا الاعوان باش يضربوهم ويهزوهم يديوهم. هذه ماشي محاوره، هذه ماشي طريقه باش تتعامل مع الشعب اللي صوت عليك.